بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. رب هب لي من الصالحين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل رب زدني علما. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.